الناظر إلى باجيو واقفاً هنا قد يسأل: ما الذي أغراه في هذه اللحظة؟ غير الركض لمعانقة لقب رابع حينها كان قريباً، لولا أن قدمه أبعدته كما فعلت مع الكرة. سنوات عديدة وأجيال كثيرة لم تجد جواباً ولا وصفاً لهذا المشهد، غير أن باجيو مات واقفاً. تاريخ المشهد لا ينسى. 94 نهائي كأس العالم بأمريكا أمام البرازيل. أما الضحية فباجيو وحده، الذي لم يحدث قط في تاريخ كرة القدم على غدرها أن لدغت أحدهم وأماتته واقفاً كما فعلت معه. لقد خانته الكرة حينها لا قدمه، وهو اللاعب الذي ما كان يحتاج لأكثر من سنتيمترات قليلة ليسجل الأهداف. فباجيو المتحرك قبل هذه الكرة ليس نفسه الواقف بصمت بعدها. لقد أخرجته شيخاً من تحت جلدها ولصقته بلونين اثنين، الخطيئة والنكران، ليقولوا سيغفر الرب للجميع إلا باجيو. هي كرة قدم وخياراتها عديدة، قد تكتب لك المجد وقد تشيعك واقفاً شاخصاً أمام أجيال كثيرة. ستحوز ألقاباً وستحتفل مراراً، لكنها لن تنسى. ستسأل بمرارة دوماً: أي لحظة أضاعها باجيو؟ أي لحظة ابتلعتك يا روبرتو؟ لا جواب لمن حاول غسل لون الهزيمة وسواد النهائي بعدها بألوان كثيرة. فبعد سنوات عديدة قضاها مع فيورنتينا ثم يوفنتوس مسجلاً 117 هدفاً، اختار باجيو اللعب للميلان، وهناك سار كعادته مسجلا للأهداف متوجاً بالألقاب التي جعلته أول لاعب إيطالي يحوز الدوري لموسمين متتاليين مع ناديين مختلفين. لقد كان رده مسموعاً رغم صمته. روبرتو الموعود بالغد دوماً، وقد حصرت إيطاليا كلها جرحه ولاحقته عند كل خطوة وأخرى. اختار بعدها الذهاب لتجربة جديدة على أمل اللحاق ببطولة 98 بفرنسا، فاستقر به الحال في بولونيا. من هناك وبأهدافه 22 خلال 30 مباراة كانت العودة إلى تشكيلة المنتخب للعب في كأس العالم 98، والتي بلغ الطليان فيها ربع النهائي. وفي لحظة تكرار كان باجيو هذه المرة أول المسددين وأول الخارجين من البطولة رغم نجاحه في تسجيل الأهداف. روبرتو اقتصر منه الكرة حين خيل إليه أن يكون فارساً لا فرس كما لقبوه. لقد شده المجد في فخ الغواية في لعبة توجته بالذهب كأفضل لاعب في العالم عام 93 وأفضل لاعب في أوروبا في ذات العام، ومنحته الاستحقاق بأن يكون أفضل لاعب في تاريخ إيطاليا. وهي اللعبة ذاتها من فتتت كل ذلك المجد عند لحظة واحدة، لحظة ابتلع فيها الغصة في وعاء من ذهب لتكتب قصة لاعب حاز كل شيء وغرق وحيداً في فقر البكاء والسقوط، قصة من ارتدى جميع من هم حوله الأزرق، وكان وحده رجل البزة الحمراء المحكوم بالوقوف للأبد.